ورحمة الله وبركاته. النهاردة معنا قصيدة ارفع راسك فوق انت مصري، أيام الثورة النظيفة، أيام 25 يناير، أيام ما شلنا الدكتاتور، ومنزلها برضه في كتابي وطنيات ورومانسيات، بس ما أسعدنيش الحظ اللي أنا أقولها لكم إلا اليومين دول. قول ارفع راسك فوق انت مصري، جوع تحميها تاني عشان انت أصلي حضارة 7000 سنة، أبويا آدم وأمي حواء، مسلم ومسيحي بتجمعنا دولة، ورسولنا عليه الصلاة والسلام قال لنا الدين المعاملة. في كل شارع وفي كل حارة أحمد وحنا بيحرسوا العمارة، ويفتشوا العربية ويفتحوا الإشارة، وفي الجيش يحبوا بعض ويخمسوا في الزارة. ما الحالة ضيقة بس احنا رجالة واقفين هنا بنحرس، واخواتنا في التحرير سقعانة، واحنا الاتنين في الشارع عشان الحرامية اللي واكلانا. ارفع راسك فوق انت مصري، وقول للعالم بالحرب هو ده اصلي، انا مصري. حركت العالم من التحرير، وبدمي كتبت من اليوم مفيش حد ذليل. ارفع راسك فوق انت مصري، ولو العالم نسي يفكروا اصلي. جدي إبراهيم عليه السلام تحدى قومه وحده، وألقي في النار ولكن الله حفظه. وثورتي هذه من أجل كرامتي، وإن سال الدم بدلا من دمعتي. فلا حياة بدون كرامة، ولا كرامة بدون رجالة. إمضاء شهداء 25 يناير. ارفع راسك فوق أنت مصر. وكتبت قصيدة ثانية بقول فيها، جيت اقول يا حبيبتي يا مصر، عايز اكتب حاجة للبلد الجميلة اللي نيلها بيجري في دمنا. بقول جيت اقول يا حبيبتي يا مصر، لقيتها اتقالت واتغنت. جيت اقول احلى بلد بلدي، لقيتها اتقالت واتغنت. جيت اقول مصر هي امي، لقيتها اتقالت واتغنت. فعايز اكتب حاجة للبلد الجميلة دي لا تكون اتقالت ولا اتغنت. وانا بحب لما اكتب حاجة ما تكونش اتقالت قبل كده او اقتبسها من حد. بقول مصر حبيبة الملايين، مصر حبيبة الملايين، واجدع ناس المصريين، وذاكرها رب العالمين. وفنن عينيا الاتنين، المحروسة ست الحلوين، وخير الجنود المصريين. يموا الدنيا يا هبة النيل، ولادك هم واقفين يحموا الرمل ويحموا الطين، وفي وش المدفع واقفين، ويقولوا لكل الملاعين احنا ولادها المصريين. مصر يا ولادك هم راح يفدوكي بالروح والدم، ده اللي يموت في سبيلها شهيد، واللي شرب من نيلها وليد. يحميكي يا محروسة، و80 مليون بوسة لكل اخواتي المصريين اللي بجد بيخافوا عليها، ويقدموا ارواحهم ليها، وبايدهم دايما يبنوها ويعلوها ويرقوها، وفي عيونهم يشيلوها. دول هم بجد المصريين. وكل سنة وانتم طيبين، وألقاكم في القصيدة الثانية عاوزين إنسان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.